السلام عليكم، نتمنى تكونوا بالف خير وبصحه جيدة. اليوم غادي نوجدوا حلوة الهلال اللي بسكر glacé، كتجي زوينة ولذيذه، وغادي نضيفوا لها مكونات اللي غادي تزيد يعني تزيد اللذة ديالها وتزيد البنه ديالها. كنحتاجوا جوج كيسان ديال السنيده، جوج ديال البيضات، قبيصه ديال الملح. غادي نخلطوا هاد المكونات مع بعض. غادي نضيفوا ليهم 250 غرام ديال الزبدة لذة او اي نوع كتستعملوا. غادي نضيف ليهم جوج ديال الساشيات ديال ال vanille. غادي نطرب مزيان هاد المكونات مع بعض حتى كينسجموا لينا مزيان. غادي نضيف ليهم كذلك الزيت، جوج الكيسان ديال الزيت بقياس ديال العنبه. غادي نخلطو مزيان حتى ينسجم لينا الزيت مع المكونات اللي درنا قبل. صراحة كتجي لذيذة بالكاوكاو محمر والزنجلان محمر، كيعطيوها واحد المذاق زوين زوين بزاف بزاف، ما تقنعوش منها صراحة. غادي نضيفوا ليها الزنجلان، جوج كيسان ديال الزنجلان اللي محمرين ومهرمشين شوية. عندي كذلك الكاوكاو، انا درت الكاوكاو مالح حتى هو كيكون اصلا محمر وكيعطينا ديك البنه ديال الملح. كنطحنوه حتى هو، كنهرمشوه شوية، كنخليهم يعني مهرمشين شوية. عندي 4 الفرماجات اي نوع عندكم. كنخلطو مزيان هاد المكونات مع بعض. داك الكاوكاو والزنجلان كيف قلت لكم ما تنيلوهمش بزاف، غير تهرمشوهم شوية، تخليهم شوية هكاك شوية يعني ماشي مطحونين بزاف منيلين. نتمنى تكونوا فهمتوني. كيعطيوها مذاق زوين ولذيذ بزاف. غادي نضيفوا الدقيق على حسب الخليط. غادي نضيفوا جوج ديال الخمارات وكنبداو يعني كنخلطوا وكنشوفوا في نفس الوقت الكمية ديال الدقيق اللي غادي نستعملو. غادي نحاولوا نخلطوا مزيان المكونات كاملين مع بعض حتى كتجمع لينا العجينة ديالنا. كنبقاو نضيفوا الدقيق غير بشوية بشوية، ما تضيفوش كمية كثيرة من الاول باش تجيكم العجينة هي هذيك. كنبقاو نضيفوا بشوية ونخلطوا حتى كتجمع لينا مزيان. غير تبان لينا صافي بدات كدير لينا كويرات، غير تجمع لينا وتدار لينا كويرات صافي كنحبسوا من الدقيق. كتبقى كذلك العجينة رطبه، يعني نحاولوا ماشي نقصحوها بزاف. داكشي علاش قلت لكم تضيفوا الدقيق بالتدريج. غادي نضيفوا ليها مازال شوية صافي، وكنبداو نشكلوا فيها على شكل هلال. كنديروا كويرات وكندوروها على شكل ديال الهلال. الطاوه هنايا دهنتها بالزيت صافي، وكندخلوها للفران كتحمر بالزربه، وكنفندوها هكا في سكر glacé وكنقدموها بالصحة والراحة. غير جربوها كتجي لذيذة لذيذة بزاف وزوينه بزاف، ما تقنعوش منها صراحة. السكر glacé يكون يعني نوعية ممتازة باش كيبقى شاد لكم في الحلوة. ونتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم. ما تنساوش دعم القناة بالاشتراك و j'aime فيديو، بارطاجيو فيديو مع كل حبابكم وصحابكم، ونتلاقاو في وصفه اخرى ان شاء الله.